من أصحاب رسول الله رجال عشرة، خير الناس بعد الرسل كرام بررة، صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة، بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. أولهم والد عائشة زوج رسول الله وبكره، أبو بكر أول من آمن، الصديق رفيق الهجرة، كان يحب رسول الله أبدا ليس يخالف أمره، أنفق أعتق لم يتردد يرجو الله فعظم أجره. والثاني عمر الفاروق يخشاه الشيطان ويكره، كان رقيق القلب قويا نزل الوحي يوافق فكرا، فتح الأمصار بإيمان حكم فعدل وترك الأثر، كان الإسلام غريبا حتى أعز الدين بعمر. ذو النورين الثالث وهو عثمان ذو جيش الأنصار، كان حيا كان رفيقا يحيي الليل ويكسر ذكرا، بايع عنه رسول الله يوم البيعة تحت الشجرة، جمع القرآن وارسله للأمصار بأيدي سفرة. والرابع أقربهم رحما ابن العم وزوج الزهراء، باب العلم علي كان ولي رسول الله وظهرا، كان كهارون إلى موسى يحفظ سره يشدد أزرا، أحب الله محب علي وابنيه الحسنين الخيرة. طلحة في أحد الله